tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors هذا اول فيديو في لاشين ديالي في يوتيوب وبغيت نهضر على ليكسبيريونس ديالي مع امتحان ديال اللغه الهولنديه او الامبرخيري الاكزامان. الوغ لا كوز اللي خلاني ندير هاد لا فيديو سي كنت بحال بزاف الناس ملي كنت غادي ندوز هاد ليكزامان كنت كنقلب في جوجل في يوتيوب بارتو على هاد الامتحان كيفاش كيدوز وسهل. الوغ سي بور سا اليوم درت هاد لا فيديو باش نهضر على ليكسبيريونس ديالي وكيفاش قدرت نجيب لا بروميير نوت اللي هي 10 sur 10 على شاك اكزامان في الكينيس في نيدرلاند في سبريكن وفي الليزن. الوغ كيف ما كتعرفوا هذا الامبرخيري الاكزامان فيه ثلاثه ديال لي موديول. اول حاجه اللي هو الكينيس في نيدرلاند واللي من خلاله كتعرف على التاريخ ديال هولندا، النقل، تمريض، تدريس الى اخره، يعني اي حاجه كتعلق بالدوله الهولنديه. والهدف من هذا الامتحان هو انهم كيعرفوا المستوى الثقافي ديالك على الدوله الهولنديه. الوغ ثاني حاجه او ثاني موديول اللي هو سبريكن واللي من خلاله كيختبروا النطق ديالك اللغه الهولنديه. وثالث امتحان او ثالث موديول اللي هو الليزن واللي كيختبروا من خلاله القراءه والكتابه ديالك اللغه الهولنديه. الوغ اول حاجه غادي نهضر عليها هي لا بارتي كينيس في نيدرلاند او امتحان كينيس في نيدرلاند. الوغ في لو سيت ديالهم غادي تلقاو واحد لا بارتي فوتو بوك، غادي نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. غادي تهبطوا غادي تلقاو 100 سؤال و100 فوتو وغادي تهبطوا حتى لتحت وغادي تلقاو واحد 100 كواشن على هاد لي فوتو اللي كتشوفوا دابا. الوغ في هاد لا بارتي بالضبط غادي تلقاو الاسئله اللي تقدروا يتحطوا لكم في هاد الاكزامان. الوغ في هاد لا بارتي كتلقاو 100 سؤال ومن هاد 100 سؤال كيتحط 30 كاستيون. الوغ شنو غادي ديروا نتوما؟ غادي تعقلوا على هاد 100 كواشن، غادي تعاودوهم بليزيور فوا او غادا تعقلوا عليهم. الوغ هنايا كتلقاو شاك كاستيون قدامو دو ريبونس وكيكون لا جوست ريبونس كيكون اون بلو، يعني الجواب الصحيح كيكون باللون الازرق كيف ما كتشوفوا. وفريمون اسئله اللي ساهلين غير على هذوك الفيديوز اللي كنتو قريتو في هذاك البروغرام اللي عاطينكم ديجا. الوغ غادي تحاولوا تعاودوا هاد الاسئله بالاجوبه ديالهم شي 10 فوا تقريبا وغادي تعقلوا عليهم. راه ديجا عندكم الاسئله قدامكم بلس لي ريبونس، يعني ما شي حاجه صعيبه، كلشي راه قدامكم، يعني ما كتحتاجوش ديروا ان افور باش تعاودوا هذوك لي فيديوز بليزيور فوا. الوغ في لا دوزيام بارتي ديال سبريكن غادي نخلي لكم هاد البي دي اف في لا ديسكريبسيون لتحت واللي فيه غادي يكونوا لا بارتي ديال سبريكن. وكيف ما كتعرفوا لا بارتي ديال سبريكن كيكونوا فيها دو بارتي. اول حاجه تيكونوا فراغ انتفورد، يعني سؤال وخاصكم تجاوبوا عليه، وهاد الاسئله كتكون فريمون بيرسونيل تقريبا، يعني اسئله عاديه جدا، يعني تقدروا نتوما غير ديروا كوبي كولي لهاد لي كيسيون ديروهم في لا تراديكسيون وتجاوبوا عليهم وتبقاو عاقلين عليهم. يعني من هاد الاسئله اللي كاينين في هاد البي دي اف هما اللي كيتحطوا بالضبط في الاكزامان. الوغ في لا دوزيام بارتي ديال سبريكن غادي تلقاو زينن افماكن، يعني غادي تلقاو واحد الجمل وكيكونوا دي بوين نتوما خاصكم تكملوا تعطيو الجواب على هذيك لا فراز. الوغ كيون تري فاسيل. ونعاود نقول كو الجمل اللي تقدروا تحطوا لكم في ليكزامان من هاد لا بارتي اللي غادي تلقاو في هاد البي دي اف وتقدروا تعاودوهم بليزيور فوا وتعقلوا عليهم. فريمون سيتي تري فاسيل، يعني انا قلت لكم الاسئله اللي تقدروا يتحطوا لكم راه غادي تلقاو كلشي في هاد لي بي دي اف. الوغ في لا troisième موديول اللي هو ليزن كتلقى 3 ديال لي بارتي. الوغ لا بروميير بارتي كتسمع ان مو، يعني كتسمع واحد الكلمه وكتلقى 3 ديال الكلمات او 4 وخاصك تختار اين وحده منهم سمعتي.
او في لا دوزيام بارتي كيكون الكونترير، الوغ كتشوف ان مو مكتوب او كتسمع 3 ديال لي زوديو او 4 او خاصك تختار اين وحده صحيحه. او في لا ديرنيير بارتي او لا ترويزيام بارتي كتلقى اون تكست ولا ان تابلو او كتجاوب او كيكونوا دي كيسيون كيون فريمون تري فاسيل. الوغ بالنسبه لهاد 3 ديال لي موديول غادي تلقاو اون بارتي في لو سيت اوفيسيال ديالهم على دي زيكزامبل على هاد الامتحان كيفاش كيكون. الوغ حدا هاد ليس ماتيريال غادي تلقاو الفور بيلد اكزامون، غتلقاو دي فيديو اكزاكتومون على كيفاش كيكون الامتحان، و غادي نخلي لكم ديجا لي ليان كاملين في لا ديسكريبسيون. الوغ لا بروميير بارتي اللي فيها الكينيس في نيدرلاند غادي تلقاو une vidéo ou là une photo وحده deux réponses ou غادي تختاروا la bonne réponse ou la juste réponse. alors هاد لا بارتي ديال كيناس فانيزان خاصه بلا بارتي فوتو بوك، و لا دوزيام اللي هي ليست ماتيريال اللي غادي تلقاو فيها 3 ديال لي بارتي. alors غتلقاو كلشي في هاد لا فيديو. و لا ترويزيام غادي على سبريكر اللي غادي تلقاو دو بارتي اللي فيها فراغ نتورد، يعني سؤال خاصكم تجاوبوا عليه وزيدا اف ماركن، يعني جمل خاصكم تكملوها. الوغ هنا وصلنا لا فان دي فيديو اي جيسبر هاد لا فيديو يعاود بزاف الناس باش يجيبوا لا ميور نوت كيف ما انا قدرت نجيب لا بروميير نوت اللي هي 10 sur 10 ا شاك اكزامان. او اللي بغيت نقولك انا ما قريتش اون ديوري لي فريمون طويله، جوست 10 جور يعني 10 ايام وما كانتش كافيه، او بقيت كنخدم على راسي بدي فيديو في يوتيوب وفي جوجل. الوغ اللي بغيت نقول سي كو الا عندكم ان اوبجيكتيف في حياتكم او هدف في حياتكم خدموا عليه وغادي تنجحوا. و الا كانوا عندكم دي كيسيون اخرين تقدروا تخليهم ليا سور كومونتير وانا غادي نجاوب الناس كاملين. و الا بغيتوا اون دوزيام بارتي اللي نخدم معاكم فيها دي زيكزامبل pourquoi pas تقدروا تقولوها ليا سور كومونتير. et à la prochaine, bye.